السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا ان اكزرسيس في لي زونسومبل. دونك في الدرس ديال لي زونسومبل كاين شي حويجه ديال سامبليفيكاسيون. دونك انا ما شرحتهمش في الدرس لان اي تلميذ اللي دار في بالو فيهم غادي يفهمهم. انا غنحاول نشرحهم على شكل لي زيكزرسيس. دونك اللي ما شافش الدرس ديال لي زونسومبل بالنسبه لي زونسومبل دو ريفيرونس ولا لي زونسومبل دو باز ولا ايزويال ديك ان و زد و دي و كي و ار بغا يفهمهم او يشوف لا فيديو. دونك بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هذا كاين دو كيسيون. كاين كيسيون الاولى سامبليفي لي نومبر سويفون. الوغ الا بغينا نسامبليفيو هاد لي نومبر عندنا اون دونك هاد ا شنو عندنا ا هو 2 على بويسونس 3 فوا 4 على بويسونس موان 2 2 على بويسونس 3 فوا 8 au carré على 6 au carré فوا 12 au carré فوا موان 4. دونك شنو كنحاولو نديرو؟ كنحاولو نديكومبوزيو هاد العدد، نفككو هاد الاعداد اللي ممكن يتفككو. بحال مثلا الا كانوا شي اعداد بساط ممكن نفككوهم ديريكت. الا كانوا شي اعداد مثلا صعابين في التفكيك، يعني شي عدد كبير ولا شي حاجه ما عرفتش التفكيك، كاينه ميثود في الكالكولاتريس في شي فيديو اخر ان شاء الله نحاول نديرها. ميثود في الكالكولاتريس باش كتعطينا لا ديكومبوزيسيون اون بروميير دو فاكتور اون برودوي دو فاكتور بروميير كيف ما شفنا في الدرس ديال لاريثميتيك. الوغ هاد 4 شنو هي لا ديكومبوزيسيون ديالهم؟ هي 2 او كاري وعاد عندي على بويسونس موان 2 وعاد لو تو على بويسونس 3 فوا بالنسبه ل 8 هي 2 على بويسونس 3 وعاد لو تو على بويسونس 2. هاد 8 رجعتها هي 2 على بويسونس 3 وهاد او كاري خليتها او كاري سيغ شنو 6 هي 2 فوا 3 لو تو او كاري. هنا 12 هي 2 او كاري في 4 في 3 يعني 12 هي 3 او كاري. عاد لو تو على بويسونس 2 عاد لو تو على بويسونس موان 4 حتى فكك دابا هكا ونكمل الكالكول ديالي عادي. هادي هي 2 على بويسونس 3 تنخلي لي بارونتيز دائما كنخلي لي بارونتيز حتى كنبقى نبسط ديك اللي لداخل وانا غادي كنبسط ديك لي بارونتيز اللي لداخل هما الاولين. دونك هدا 2 على بويسونس 2 وهنا على بويسونس موان 2 2 هنا 2 فوا موان 2 عطينا ديريكت نقدر ندير 2 فوا موان 2 واخا بحال هكا وعاد هادشي لو تو على بويسونس 3 او نفرق هنا ولكن غيكون عندي هذا ما كاينش ما نقدرش نفرق. ممكن نفرق هاد 3 هنا على هادو على هادو ولكن من الاحسن نحيد لي بارونتيز اللي داخل من الاحسن. وهنا 2 هاد لي بارونتيز هادي عندي 3 عندي 2 ملي كتكون عندي بويسونس دو بويسونس كيكون عندي جوج ديال لي بويسونس كيرجع البرودوي ديالهم 3 فوا 2. نفس الشيء بالنسبه هنا ملي كيكون عندي برودوي كنفرقو. هاد التبسيط اللي كنديرو هنا كيكون غير في البرودوي والكسر ما كيكونش زائد ولا ناقص. الا كان زائد ولا ناقص كيخلق شويه المشكل. الوغ 2 او كاري في 3 او كاري فوا هنا 2 على بويسونس 2 ونضرب في 2 بويسونس ملي كيكون بويسونس دو بويسونس كندير برودوي في 3 او كاري 3 مع البويسونس كيولي 3 او كاري وعاد هادشي كامل لو تو على بويسونس موان 4. نكمل هادشي. الوغ هادي 2 على بويسونس 3 فوا 2 هادي موان 4 لو تو على بويسونس 3 دي بارونتيز كيبقاو كنبدا نسامبليفي بشويه شويه. 2 على بويسونس 6 ولتحت 2 au carré 3 au carré فوا وهاد موان 4 مع هنا 4 نزيد نحسبها لي الا بغيت 2 على بويسونس 4 3 au carré ونقدر كاع نفرق هاد موان 4 معاهم واخا نفرق هاد موان 4 مضروبه في موان 4 وهنا مضروبه في موان 4 مضروبه في موان 4 هي دي بارونتيز. نكمل. الوغ 2 على بويسونس 3 وعاد تاني عاوتاني عندنا هنا عاوتاني على بويسونس 3 شنو عندي 2 على بويسونس 3 ونرفع أس 3 يعني 3 هادي ملي كيكون عندك ا فوا بي وهنا على بويسونس ان كنفرق هاد الاس هذا عاوتاني في 2 على بويسونس موان 4 كنفرق عليه هاد الاس هذا كتولي على بويسونس 3 فوا 2 على بويسونس 6 على 2 au carré فوا 3 au carré فوا 2 4 في موان 4 موان 16 3 على بويسونس 2 في موان 4 موان 8. شنو كندير دابا؟ نقدر نزيد واقيلا نحسب السطر الاخر كاع 2 3 على بويسونس 3 كتولي 3 في 3 كتولي 9. 2 على بويسونس موان 4 عاوتاني عندك بويسونس 3 ملي كتكون عندك بويسونس دو بويسونس كنديرو الضرب دائما. دونك موان 4 فوا 3 هي موان 12. هنا 2 على بويسونس 6 وهنا شنو غادي ندير؟ ممكن نجمع هاد لي بويسونس اللي بحال هادو. هنا 2 هنا 2 وكاين هنا موان 16 دونك نجيب 2 مع موان 16 عاوتاني 3 عندك او كاري وهنا موان 8 نجبد هاد موان 2 هاد 2 هادي موان 8 كتبها بحال هكا ندير الحق ندير وهنا الفوق غادي ندير 2 نجمع لي بويسونس كاملين 9 وهنا موان 12 كانت ناقص كتبقى ناقص دونك هنا بلس 6
ولتحت شنو ندير 2 لا بويسونس هادي مع 2 موان 16 هي موان 14 فوا 3 لا بويسونس 2 موان 8 هي موان 6 شنو غتعطيني هادي الفوق شنو غتعطيني 9 موان 9 موان 12 هي موان 3 بلس 6 هي 3 الفوق غتعطيني 3 نكمل في ورقة أخرى الوغ هنا غتعطيني الفوق دونك غتعطيني 2 على بويسونس 3 إلا حسبتي هادي 9 مع 6 دونك غتعطيني هي 15 و موان 12 غتعطيني هي 3 على 2 على بويسونس موان 14 فوا 3 على بويسونس موان 6 دابا هاد السامبليفيكاسيون من الأحسن منخليش بويسونس نيجاتيف وهادي مازال ممكن تسامبليفي مع هادي 3 وهاد موان 14 ملي كطلع الفوق هاد العدد هذا كامل كنطلعو الفوق كترجع بلوس كنعكسو لو سين كان هنا موان كيرجع الفوق بلوس كان بلوس كيرجع موان 14 نفس الشيء العدد اللي كان الفوق هبطنا لتحت كنعكسو له الأس فوا وهاد 3 كانت موان 6 كان لتحت غترجع الفوق 3 على بويسونس 6 الوغ هادي كتحسب مع هادي حيت نفس الميم باز ولكن هذا ميمكنش تحسب دونك كيبقى بوحديتو ولكن كيطلع الفوق كيولي 3 لا بويسونس 6 الوغ هادي 2 لا بويسونس 17 فوا 3 لا بويسونس 6 وهادي هي سامبليفيكاسيون اللي ممكن نديرو دونك ميمكنش دابا نزيدو نسامبليفيو لا كيسيون اللي من بعد حتى هي نفس الشيء دونك عندنا سامبليفيكاسيون نبه هي هادي 10 او كاري فوا 10 على بويسونس موان 3 لو تو او كاري فوا 10 على بويسونس 7 وهنا عندي 10 على بويسونس موان 3 فوا 10 على بويسونس 4 فوا 10 او كاري لو تو على بويسونس 4 وعاد لو تو على بويسونس 5 ميم طرافاي هنا غير هو مع هاد 10 هاد 10 كاملين عندهم 10 ملي كنلاحظ كلشي نفس ميم باز دونك ما كنبدل والو كنخلي ديك لا باز هي 10 الوغ هنا 10 كنحسب داكشي اللي داخل مثلا او نفرغ اللي بغيت نحسب داكشي اللي داخل مثلا 2 موان مع موان 3 نديرها ديريكت بويسونس 2 فوا 10 على بويسونس 7 يعني بحال كنسبق الكالكول داكشي اللي داخل موان 3 مضروب كان ممكن ننشر ولكن من الأحسن نطبق الكالكول اللي كاين لداخل هنا 10 حتى هنا قلنا حتى هنا واحد الملاحظه واحد الرمارك هنا في هذا الاكزومبل هذا راه ممكن نحسبوا هاد 2 بويسونس 3 مع موان 4 ندير 3 موان 4 وعاد نضرب في 2 ما نفرقش بحال هكا ما نفرقش كيف ما درت هنا ما نفرقش كيما درت هنا فرقت عليهم هاد الاس 3 3 وموان 4 موان 4 3 نكملوا دابا هاد ليكزومبل ديالنا alors قلنا موان هاد 4 غنجمعوها مع 2 دونك 4 بلس 2 ملي كيكون برودوي عندهم ميم باز هذا 10 وهادي 10 هادي كتسمى لا باز alors on fait la somme l'addition ديال لي بويسونس دونك هنا لا بويسونس 4 عاد لو تو لا بويسونس 5 on calcule هادشي 10 لا بويسونس 2 موان 3 هي موان 1 tout au carré fois 10 à la puissance 7 لتحت 10 à la puissance moins 3 هاد fois 10 à la puissance هادي تولي la puissance 6 tout à la puissance 4 وهاد tout à la puissance 5 égal الفوق 10 هنا تولي moins 1 في 2 هي moins 2 fois 10 à la puissance 7 ولتحت هادي غتولي 10 à la puissance moins 3 وهنا 10 à la puissance 6 tout à la puissance 4 غتولي produit ديال لي puissance donc غتولي 10 à la puissance 24 6 fois 4 هي 24 وعاد le tout à la puissance 5 نجمعو هادشي الوغ هنا 10 ملي كتكون موان 2 وهنا 7 كنجمعو لي بويسونس كيكونوا بحال في الكسر الفوق ولا لتحت بحال كنجمعو لي بويسونس الوغ هنا موان 3 بلس 24 لو تو لا بويسونس 5 شنو غتعطينا هادي غادي تعطينا الفوق 10 لا بويسونس 5 ولتحت غتعطينا 10 لا بويسونس هنا موان 3 بلس 24 غتعطيني 21 لو تو لا بويسونس 5 دونك شنو غتعطيني 10 لا بويسونس 5 على 10 à la puissance 5 fois 21 هي 105 غتعطيني هادي غتمشي مثلا نطلعو كلشي الفوق اولا نهبطو كلشي لتحت دونك غتولي الا بغيت نخلي البويسونس بوزيتيف من الاحسن نهبط لتحت 10 على بويسونس 105 وهادي اللي كانت الفوق ورجعت لتحت كنقص غير الاس يعني هادو عندهم ميم باز الوغ كندير هاد البويسونس هادي ناقص هادي دونك شنو كتعطيني 1 sur 10 à la puissance 100 دونك لا سامبليفيكاسيون هي هادي ندوزو ليكزيرسيس اللي من بعد واللي حتى هو مهم بزاف هاد لي دو كيسيون هادو مهمين بزاف نبداو بلا بروميير كيسيون اللي عندي هنا لا بروميير كيسيون اللي عندي هنا a montré que racine ديال n au carré plus 7n plus 11 n'appartient pas à 1
هاد لا كيسيون باش نفهمو المعنى ديالها بعدا. عطاونا ان كيلكونك ما عارفيناش شحال لا فالور ديالو، يعني بحال كيقولك ان كيف ما بغا يكون، معطاوش لا فالور ديال هاد ان، بحال قلنا كيقولك ان يكون كيف ما بغا يكون، ان يكون كيف ما بغا يكون. الوغ قال لك العدد عمره ما غادي يكون كينتمي، يعني عوضتي بزيرو مثلا غتلقى غاسين 11 نابارتيان با ان، عوضتي ب 1 غتلقى نابارتيان با ان، عوضتي ب 2 عوضتي ب 3 باش ما بغيتي تعوض ان، هاد العدد عمره ما غيكون كينتمي لان. الوغ باش نبينو هنا ونبينو هادشي ما كينتميش لان، كاينه واحد لاستيوس اللي ضروري خصنا نعرفوها ونركزو عليها. الوغ داكشي علاش درجت هاد لا كيسيون درجتها في هاد ليكزيرسيس، دونك حيت فيها واحد لاستيوس اللي هي مهمه تري امبورطونط ا سافوار. شنو هي هاد لاستيوس هادي؟ هو الا كانت عندنا واحد العدد ا الا كان اونتر واحد دو نومبر سكسيسيف باغ اكزومبل 7 و 6، هاد ا نيسيسيرمون غيكون بالفاصله. الا كان عندك هنا ستريكت وهنا ستريكت، هاد ا نيسيسيرمون غيكون بالفاصله، يعني غيكون مثلا 6 فاصله شي حاجه، لانه ما بين 6 و 7. شنو هو الاعداد اللي كاين ما بين 6 و 7 وستريكت؟ ما بين 6 و 7 ستريكت غيكون هو 6 فيرغول شي حاجه. الوغ اون بو ديدوير بان ا نابارتيان با ان، كينتميش لان، لان الا كان بالفاصله ما غيكونش كينتمي لان. يعني هاد لا بروبريتي هادي اون جينيرال نقدروا نجينيراليزوها بهاد الطريقه هادي. الا كاين واحد ا اونتر دو زونتي سكسيسيف باغ اكزومبل 1 بلس 1 و 1، كيفاش كيتسموا هادو الشيء؟ يتسموا سكسيسيف، كيتسموا متتابعين. سكسيسيف ولا كونسيكوتيف هما متتاليين، دونك متتابعين. on peut déduire que A n'appartient pas à N. إذن هذه هي الفكرة اللي غنخدموها في هاد لاستيوس هادي. يعني شنو غادي نديرو؟ غادي نحاول نكادغيو هذا ما بين الغاسين كاملة ما بين دو نومبر اللي يكونوا اونتيي ويكونوا سكسيسيف. الفكرة شنو هي؟ هو الفكرة غنحاول نستعمل ايدونتيتي روماركابل. نستعمل ايدونتيتي روماركابل، وهنا غنشير واحد المسألة مهمة. خاصني ديك لي زيدونتيتي روماركابل بساط خاصني نكون حافظهم، لان كنحتاجهم بزاف بعض المرات في التمارين وما كنحتاجش عاد نعاود لا ديمونستراسيون ولا خاصني تبان لي الفكره. انا نبدا بهذه 11. شي كيفاش الفكره؟ دائما اجي ل 11 نكتب اون 11 حصروا ما بين جوج ديال الاعداد اللي يكونوا كاري بارفي ممكن ندير لهم الغاسين. شكون هما؟ هي باغ اكزومبل مثلا 16 وهنا شنو كاين؟ 9. غاسين ديال 16 كاين وغاسين ديال 9 كاين. قلنا هادي. وزيد دابا شوف شنو اخر، الا كانت هنا 16 وهنا 9، شنو هي ليدونتيتي روماركابل اللي كاين ما بين لي 7 ان؟ غتكون محصوره ما بين شنو؟ 7 ان غتكون محصوره ما بين شنو؟ هنا شحال هادي؟ غتكون هي 3 او كاري، يعني دير 3 في 2. 3 في 2 شحال عطيك؟ 6 ان. وهادي حنا نشوفوا الفكره، نكملوا الفكره على هادي ونقول لكم علاش بالضبط. وهادي 7 ان وهادي هادي 16 هي 4 او كاري، الا خديتي بي هو 4 وضربتيه بجوج غيعطيك 8، يعطيك 8 ان. عندنا 8 ان كبر من 7 ان كبر من سي ان، وعندنا 16 كبر ستريكت من 11 كبر من ستريكت من 9. دونك et on fait la somme l'encadrement هذه فكرة بسيطة. on fait la somme terme à terme، يعني كنجمعو 7 ان مع 11 ونجمعو هنا 8 ان مع 16 ونجمعو هنا 6 ان مع 9. دونك شنو غتعطيني دابا؟ دونك هنا ستريكت. علاش ستريكت؟ حيت في لونكادرومون ملي كيكون عندي طرف فيه ستريكت وطرف او ايكال عندي الحق ندير ستريكت. دو ميم بالنسبه هنا عندي طرف فيه او ايكال وعندي هنا او ايكال وهنا ستريكت، عندي الحق ندير ستريكت. هادشي غير في لا سوم وفي البرودوي الا كان من غير زيرو، وقلنا في لا سوم. نزيدو شنو غنديرو اخر؟ نزيدو هنا ان او كاري ونزيدو هنا ان او كاري كل تيرم، يعني زدنا هنا ان او كاري وهنا ان او كاري وهنا ان او كاري، ما غيتبدل والو. كل طرف زدنا ان او كاري، ما غاديش تبدل شي حاجه. نزلنا ان او كاري ونزلنا ان او كاري ونزلنا ان او كاري، عطينا هادي. ومن بعد ندخلو الغاسين. هنا كان ستريكت كتبقى ستريكت، حتى هنا كتبقى ستريكت. ومن بعد كندخلو الغاسين. الا درتي غاسين ان او كاري بلس 7 ان بلس 11، هنا غدير غاسين ديال ان او كاري بلس 8 ان بلس 16، وهنا غدير ان او كاري بلس ان بلس 9 غاسين. الملاحظه اللي ممكن نلاحظوا هنا دابا هنا الفكره ذكيه، وهنا الفكره علاش بالضبط اخترنا هادو علاش اخترنا هادو، وانتم من بعد تحاولوا تسقطوا على دي زيكزامبل واحدين اخرين وتشوفوا. الوغ هادي عطينا هي 1 بلس 3 لو تو او كاري مع الغاسين، وهنا غاسين ديال اللي كان عندي في الاول، وهنا
غاسين نفس الشيء 1 بلس 4 لو تو او كاري. هنا ديك 4 اللي كنت كنتكلم عليها قبيله علاش درت انا هنا 8 ان، حيت هاد 4 ملي غتبغي تنشر هادي ايدونتيتي هادي راه 2 في 4 عطينا 8 ان، داكشي علاش درت هنا 8 ان. كتاخد كتشد هاد 16 هو 4 او كاري. دونك من هنا لهنا هذا ايدونتيتي اون ماكرو، نشرتي هادي غتلقاها، من هنا غنشرتي هادي تلقاها هادي، وهادو خصهم يكونوا حافظينهم سورتو هادوك اللي كيكونوا باينين. الوغ هذا بوزيتيف هاد العدد، دونك الفالور ابسولي ديال شي عدد بوزيتيف كيبقى هو 1 بلس 3 اصلا خدامين دون ان فيه العدد بوزيتيف. وهنا هادي عاوتاني غتبقى لينا 1 بلس 4. دونك شنو استنتجنا؟ دونك استنتجنا بان هاد 1 بلس استنتجنا بان هاد 1 بلس هاد لو نومبر هذا ما بين 1 بلس 3 و 1 بلس 4. دونك كيس كون بو ديدوير الا كان هاد لو نومبر اونتر جوج ديال الاعداد. كيفاش داير هاد العدد هادو متابعين؟ كيفاش دير تعرف عدد متابعين؟ شوف هذا الا زدناه واحد غادي نلقاو هاد العدد هذا، اذا هذا مع هذا سكسيسيف، وهاد لو نومبر اونتر هاد لي دو نومبر و لينيغاليتي عندي ستراكت، يعني هذا عدد محصور بين جوج اعداد متابعين ومحصور قطعا. دونك شنو غنقول؟ كوم c'est-à-dire بما ان كوم 1 plus 3 et n plus 2 sont deux entiers. Naturel, كيفاش دايرين؟ consécutif. Alors racine 1 plus 7 1 plus 11 n'appartient pas à 1. Il est qu'un de deux entiers naturel consécutif, alors هذا nécessairement كينتميش ل 1 بحال الفكره اللي شرحناها فيه. دوزيام كيسيون اللي من بعد بي قال لك مونطري كو، هذه حتى هي كيسيون فاسيل. moins 5n moins 6 هنا 1 plus 1 appartient لz. قال لك مونطري هذه appartient لz. دابا حنا هذا العدد هذا كيفاش غطيح لينا الفكره نبينوا بان هذا لو نومبر appartient لz. حنا شدينا هذا اونتيي ان اونتيي ودرنا ان او كاري موان 5 ان موان 6، هذا راه كله اونتي غيكون كينتمي لزاد. حيت درتي ان او كاري ان اونتي ورفعتي او كاري غيبقى اونتي، ضربتي في 5 غيبقى اونتي، ودرتي لا ديفيرونس زدتي ناقص 6 يبقى اونتي. المشكل فين غادي يوقع؟ المشكل هو ملي غادي نقسمو على ان بلس 1. مثلا شنو معناتها هادشي كينتمي لزاد بعدا؟ يعني باش ما عوضتي ان بغيتي تعوض ان بواحد وحسبتي هاد العدد كامل غتلقى كينتمي لزاد، عوضتي بان بزيرو غتلقى كينتمي لزاد، عوضتي ان مثلا ب 5 عوضتي ب 10 عوضتي n'importe quel nombre، alors هاد لو نومبر كامل غادي يكون دائما كينتمي لزاد. دونك هنا الفكره باش نبينوا بان هذا نومبر فريمون كينتمي لزاد شنو غنديروا؟ اون غادي نحاولوا الفكره تماما فكره سامبل ونحاولوا نختزلوا بهاد ان بلس 1. يعني باش تسامبليفي ب ان بلس 1 خاصك الفوق تفاكتوريزي ب ان بلس 1. يعني الفكره كامله ديال لا كيسيون هي فاكتوريزي ب ان بلس 1. الوغ شنو غندير الطريقه ديال الجواب؟ هنا غادي ندير هاد لو نومبر يساوي ان او كاري، هنا ندير واحد موان 1 باش ندير ايدونتيتي ريماركابل، ندير موان 5 ان موان 5. وكاين بيان سور كاين بزاف ديال لي ميثود. وهنا شنو ندير؟ ايدونتيتي ريماركابل ان بلس 1 ان موان 1 ان بلس 1 موان، وهنا فاكتوريزي ب ان غيبقى لي ان بموان 5 غيبقى لي ان بلس 1. هنا علاش فكرت ان موان او كاري موان 1 حيت ان او كاري موان 1 هي ان موان 1 فاكتور ان بلس 1 وغتمشي لي مع ان بلس 1. وهنا ان بلس 1 هنا نزيد يا اما نفرق يا اما نزيد نفاكتوريزي ان بلس 1. شنو غادي يبقى لي هنا؟ يبقى لي ان موان 1. وشنو غيبقى لي هنا؟ يبقى لي موان 5. هنا شنو؟ على ان بلس 1 وغادي نختزل ان بلس 1 مع ان بلس 1 غتبقى ان موان 6. وهذا ان ابارتونون ان، دونك هادشي بيان سور ابارتونون زد كار ان ابارتونون ان. الا كان ان ابارتونون ان ونقسم منه 6 غيبقى ابارتونون زد. دونك داك لو نومبر هذا كينتمي لزاد. Et on a démontré la question, on a trouvé la réponse. Alors, pour C, il est montré que de 3 sur 8 à la puissance 1 appartenant D. Là, la question qui est غادي نعرف appartenant D. حنا كنعرفوا الفكرة appartenant D شنو هو un nombre décimal، يعني كيتكتب الفاصلة تكون محدودة. هذه هي appartenant D. اللي ما شافش الفيديو الأول يرجع يشوف الفيديو الأول. ولكن كيفاش غادي ندير؟ وقلنا داك ابارتيال دي يعني كيتكتب على شكل ا على 10 على بويسونس 1.
يشجع من تما جايه ديك الكلمه ديال ديسيمال، نومغ ديسيمال دونك عشري، يعني كيتكتب على 10 أس ان. الوغ هنا الفكره تماما، الفكره هي نحاولوا نكتبوا هذا العدد على شكل 10 أس ان. يعني نحاولوا نكتبوا هذا العدد على شكل 10 أس ان. دونك شنو هي الفكره هنا؟ الوغ اون 3 على 8 على بويسونس ان باش نجمعوا هنا 10 أس ان اولا ام واحده اخرى، المهم شي 10 أس شي حاجه. هذه هي 2 على بويسونس 3 لو 2 على بويسونس ان، وهذا عطينا هي 3 على بويسونس 2 هنا 3 زين. فاش غنزيدو نضربو باش تولي 10؟ بطبيعة الحال باينة الفكرة في 5 على بويسونس 3 زين، ضربنا 5 على بويسونس 3 زين الفوق و 5 على بويسونس 3 زين لتحت، حتى حاجة ما غتبدل. عطيني 3 في 5 على بويسونس 3 زين على 2 فوا 5 لو 2 على بويسونس 3 زين، وهنا عطينا 3 فوا 5 على بويسونس 3 زين، وهنا 10 على بويسونس 3 زين. المهم لقينا في الاخر سيكري سو فورم دونك ايكال ا على 10 على بويسونس واحد ام افيك ا شحال تتساوي ا هي 3 هذا هو وضعناه ا، وهذا كينتمي لزد بيان سور حيت الكسر البسط خصو يكون كينتمي لزد، ضروري تبقى دير هادي كي سيكري سو فورم ا سور 10 على بويسونس ام، ولكن هاد ا خصو يكون كينتمي لزد راه كينتمي لزد بيان سور، و ام هو 3 زين كينتمي حتى هو ال ان. دونك 3 sur 8 à la puissance n appartenant à d, à l'ensemble d. Donc un nombre décimal باش تبينو ديسيمال خاصها تكتبو على شكل a على 10 à la puissance m. هذه هي الفكرة. Donc merci de votre attention ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاية.